والمغرب المغرب ما دار في الجزائر. المغرب المغرب يضرب بيد من حديد. المغرب يا المغرب، على بالك شحال فيها؟ هاو جا المخازني، هاو جا العميل ديال المخزن، هاو جا. نهاري لا تتحدث على المغرب والا سيتهمونك بالعماله الى المخزن. انك يا طهاري تقول بان في المغرب رايحين يديروا tunnel تحت البحر بين افريقيا واوروبا. تحت البحر سيتم فتح tunnel تحت البحر، تحت البحر رايحين يديروا tunnel تحت البحر، وبحال هذاك اللي يربط اوروبا والانجليز، وبحال هذاك، هي كيما هذاك، هي تحت l'acqua. L'acqua هي الماء بالطليانيه، تحت الماء. وفي الجزائر واش راح يديروا؟ في الجزائر واش راح يديروا؟ ما راح يديروا والو. ناس ملاح في الجزائر، ما يديروا والو في الجزائر. الجزائر لا يفعلون شيء، السرقة فقط، السرقة، سرقة أموال البهرة والحمرة اللي ساكتين على حقهم فقط. نعم، إنها الجزائر، إنها الجزائر يتم نهبها ليلا ونهارا، والحمرة والبعرة ساكتين علنا وجهارا. لما ساكتين على حقهم وصابرين؟ صابرين، يريدون الذهاب إلى الجنة. الحمرة يريدون الذهاب إلى الجنة لأنهم يظنون أن حكم الجنرالات هو ابتلاء من الله. إنه ابتلاء من الله وحده، إنه ابتلاء من الله وحده، ونحن كجزائريون نحن نصبر على الابتلاء كي نذهب إلى الجنة. تروحوا نمي إلى الجنة. والله لا تشوفوها الجنة، والله لا تشوفوها يا تشاشة يا ضراطة، والله لا تشوفها الجنة. كنت تشوفها، كنت تشوفها، كنت تشوفها، هبط لي السروال.